والله ما ادري. زين هاي مولكم؟ زين هاي مولكم؟ وقرا؟ عم هذا يبه بعد عندكم غراض شي يطلعون هذا بصفة محترق. هذا بالصفة راح يمشي. هسه يمشي. لا ما ابرد علي. سندويشه علي.